Cliente كلمتنا تحب تشري من عنا كاسة في أسرع وقت ممكن، لكن مشكلتها الوحيدة أنها تسكن في أقصى نقطة حدودية من ولاية القصرين في منطقة يسميوها بودرياس بالتحديد. طبعا هذه على مرة كانت مشكلة بالنسبة لنا، وإحنا نتنقلوا لكليوناتنا وين ما كانوا. على هيك جبدنا ال pack نتاعنا اللي فيه caisse و tiroir و imprimante، وانسيرينا ال logiciel نتاعنا، حطينا السلعة نتاعنا في ال malle نتاع الكرهبة، وقمنا الصباح بكري توكلنا على ربي. الرحلة نتاعنا تعدت مزيانة و calme وتمتعنا برشا مناظر طبيعية، لكن كي وصلنا المناطق الحدودية مع الشقيقة الجزائر ال Maps ولا يخلوض ودخلنا في ثنية ما عندها حتى علاقة بالمسار متاعنا، ودخلنا في مناطق نائية جدا مقطوع فيها كل شيء، حتى ال réseau مقطوع فيها، وما نجمناش نتحصلوا على ال client متاعنا باش يدلنا. ولكن الحمد لله وبعد بحث طويل لقينا ال client متاعنا، وهكا كانت ردة الفعل متاعهم مع ال service متاعنا. Service عجبكم ولا؟ طيارة رخيص، يعطيك الصحة، في وقت وجيز بعثوا لنا خدمة باهية صح. وهنا خلطنا للعاصمة في الليل تعبين بعد شقان الفطر، لكن فرحانين اللي احنا كسبنا رضا حريف جديد وصنعنا قصة نجاح جديدة. وكان انت زاد تلوج على كاسة للنشاط التجاري متاعك، اتصل بينا على الرقم 92 538 638، وانا نوعدك اللي انت باش تكون قصة نجاحنا جديدة.